أما نادى بك الموت، أما أسمعك الصوت، أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم. فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو كأن الموت ما عم. وحتى ما تجافيك وإبطاء تلافيك طباعا جمعت فيك عيوبا شملها انضم. إذا أسخطت مولاه، إذا أسخطت مولاه فما تقلق من ذا، فما تقلق من ذا. وإن أخفقت مسعاك تلظيت من الهم، وإن لاح لك النقش من الأصفر تهتش، وإن مر بك النعش تغاممت ولا غم. تعاصي الناصح البر.